طمني، ان شاء الله استكريت الدكانة ومشي الحال. ايه الحمد لله استكريت الدكانة واخذت المفتاح. ايه الحمد لله رب العالمين. بس والله الكري غالي يا اخي. معلش يا اخي معلش، يعني حارتنا فيها البركة، ان شاء الله هيك الله بيرزقه وبيرجع كل شيء دفعه. ان شاء الله ان شاء الله، الله يسمع منك. امين. لك صحيح ما قلت لي دفعت سنة ولا 6 شهور؟ لا والله دفعت شهر واحد. الله يسامحك على هالعملة، إيه كنت تدفع سنة فرد مرة مو أريح لراسك؟ لك يا مطيع، أنا حابب جرب حالي، وإذا مشي الحال بدفع سنة لقدام. يلا يا سيدي، إن شاء الله هيك رب العالمين بيسر لك كل أمورك وبتتوفق بجاه الحبيب محمد. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب. عن إذنكم يا شباب، قاعدين محجوب؟ إن شاء الله مرة ثانية. شكرا لك. الله معك محجوب، الله معك، شرف لله. وعليكم السلام. الله معك. آخ على الدنيا. باين معطل المحجوب. اي والله، انت بس لو تشوفه كيف كان قبل ما تنحرق دكانة ابوه، قسما بالله لو ابن باشا ما بتحسه هيك. دنيا.